سلام البنات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. مرحبا بكم في لاشين ديالي شانيز.z. لو سوجي تاع اليوم جو في بارلي ا بروبو دو المهبه، واش يجيب اهل الزوج الكريم نهار العيد ولا في المهبه، يعني لي زوكازيون دي نعرفوهم كل واحد والعادات تاعو. انا جو في بارطاجي افيك فو العادات تاع تلمسان. دونك فوالا هاد لي فوتو اللي كنتو تشوفوهم سي لي شوز اللي جابهم لي لو فيونسي ديالي. دونك جاب لي دو بوكي دو فلور، واحد ليا واحد بور ما مامون اللي كانت مريضه طلبوا لها ربي يشافيها، وهاد لا بواط دو ميك اب اللي كنت انا اختاريتها باسكو هي مافي دوموندي واش تحبي كوم كادو، وهاد لا كورباي تاع لي فري. كان جاب لي اوسي une partie من الكبش مي j'ai pas eu l'occasion باش نصورو، ça allait un petit problème في التليفون دونك je m'excuse. وحبيت نبارطاجي معكم كامل نهار كيفاش فوتو واسم عملت بار كومونسي لا دوش. جي بري اون دوش، استعملت هاد لو شامبوان تاع غليس وهاد قناع الشعر تاع باز دو لويل دارغون. استعملت هاد لاموس دو دوش تاع فينوس. كيما على بالكم انا هاد لاموس نحبها بزاف، كنت ديجا هضرت عليها، ماشي غاليه، الكوت 200 دينار برك، وريحتها شابه بزاف. استعملت هاد لو غوماج تاع فينوس، il est bien pas mal du tout. و j'ai hydraté la peau تاعي بالhuile Johnson pour bébé. هادي شابه بزاف، elle hydrate super bien la peau. Ou pour le visage تاعي j'ai utilisé هادي lotion tonique. Elle hydrate en plus فيها la vitamine E, donc مليحه pour le visage. استعملت la vaseline pour hydrater mes lèvres. Et enfin le baume هذا تاع romantique vanille كنت ديجا هضرت عليه aussi. Il est légèrement pailleté، ريحه تاعو تهبل. Pour mes cheveux استعملت هاد le sérum où j'ai lissé mes cheveux بهاد le lisseur professionnel. D'ailleurs je vais faire une vidéo spécialement نهضر عليه parce que بزاف يسقسوا est-ce qu'il est bien ولا لا. استعملت le parfum Chanel وهاد le vernis pailleté في الدوري. Je sais pas est-ce que là يتبالكم la couleur. في المكياج j'ai hydraté ma peau la crème bébé هادي تاع Garnier, fond de teint تاع Chanel, la poudre compacte, le highlighter هدايا، هاد لا باليت ديجا كنت وريتها لكم، لو كونتورينغ. فارا بوبيير استعملت 3 كولور. استعملت هادي بون ما يبانو لكمش هكذا مي جو اسيي باش نوريلكم في يديا. شوفوا استعملت الاولى ماجيا مات، الزوجه بريونت، وهداك ثالث في لو كوين دو مي yeux pour donner de la lumière. Il faut aussi j'allais les utiliser parce que sinon c'est trop, je veux pas un maquillage chargé. Donc استعملت برك لو ريسيل هذاك تاع مايبلين وجاليف تاع هودا بيوتي. يبالكم روج مي هو نو il n'est pas rouge. استعملت لي فوزونكل هادو الفيرني اللي وريته لكم. فوالا لو كونساي اللي نمدهو لكم البنات في الماكياج سيكو ما تكتروش الماكياج، ما ديروش حاجه شارجي. مازال يجيو لي زوكازيون اللي تحتاج تكون فيهم ماكياج شارجي، باغ اكزومبل الفيونساي العرس تو. شحال ما تكوني سامبل شحال ما مليحه، سواء في الماكياج ولا في اللبسه كوني سامبل. رايحين يقولوا شتي كانت سامبل كانت شويبه، مي لا كثرتي كم تعرفوا. كونسيرنون واش لبست هاد لو كارطون، فوالا هذا ما فيش لا سانتور ديالو، مي انا جي اشتي مضمه صغيره ودرتها خارجه منه. مي هاد لو سيل تقدروا تلبسوه سون سانتور، تقدروا ديروا اون بروش مرول. شوفوا الخدمه تاعو شحال متقونه وشابه، il est simple ماشي شارجي، مليح. هاد ستيل تاع لي كارطون يجيو بور هاد لي زوكازيون، مهيبه ولا حاجه خفيفه برك. maintenant نوريلكم الحطه، ما جاوش بزاف، جاو 2 بيرسون برك. فوالا دونك حطينا لاتاي قهوه الحليب. فوالا هادو لي طاس، لي طاس بريفيري تاعنا، نحبهم بزاف هاد لي طاس. و لي غاتو درنا بليزيور جوغ، درنا المقيرات، درنا هذاك تاع نوع كوكو، درنا غاتو تاع اللوز، aussi درنا لي سابلي.
coup, هذه la boîte à make-up اللي جابها لي كنت صورت لكم les photos au début mais ما بانش مليح دونك غادي نوريلكم avec détail واش كاين لداخل. دونك رحت انا وياه عند بارفيمور واختارينا انا اختاريت. كنت قلت له بلي لو غاف ديالي ملي كنت صغيره سي واحد يديني ويقول لي شوفي اختاري اللي تحبي. دونك لو غاف ديالي حققوا لي. فيت كان صح اللي كانوا خاصيني سادير جي با شيرشي ا سافوار لو بري ولا صوالح اللي فريمون كنت حابه نشريهم. دونك دوك نوريلكم حاجه بحاجه جو في بارطاجي افيك فو كلش كوم مي سور. دونك ما نخبي عليكم والو. شوفوا سمحوا لي من الداخل راهي مربله ما كانش هكذا او ديبي مي دوك نعاود نسقدها على فان لا فيديو باسكو ان فيت اختارينا لا بواط اختارينا ديكوراسيون سقدناها ديكوراتها العدم. شوفوا هاد لي فلور اللي اختاريناهم بور لا ديكوراسيون بايتي هبلوني شابين بزاف. ils sont vraiment présentables. تحبوا un cadeau ولا ديكوريو هكذا une boîte ولا je vous conseille ce genre de fleurs. كاين هادوك les fleurs اللي يجيو يابسين هادوك les pétales هادوك mais j'ai préféré هادو شابين بزاف. voilà دونك نبداو بالصوالح اللي باينين. هاد لو بروم كما هذاك اللي كان عندي رومانتيك فاني مي فيه بارفان واحد اخر بو واحد اخر لي ليجي فيه ريحه نظافه ريحه لا بروبرتي اون بليس لي بايتي وانا اي حاجه بايتي نحبها. شوغ راني نسي نبزد بالك تقدروا تشموا الريحه تالمون شابه بزاف. لا جامغي بيان تكونوا امي كوتي وتشموها. وتانيك j'avais pris le dissolvant. En fait j'avais l'habitude نشري هذاك normal liquide mais dernièrement شفت هذا خرج لي bien 2 en 1 فيه ليبونج مسمخه. دونك كي تحبي تنحي ديسولفون le vernis pardon juste ترفدي هكذا un bout وتمسحي ويزول. دونك هذا il est bien. J'ai pris aussi des démaquillant à Garnier. Je pense que Kamel البنات presque il démaquille au bé parce qu'il est bien, il démaquille très bien profondément, nettoyer la peau. Voilà, nettoie, démaquille, apaise. باش تعرفوا بلي l'original كي تمخطو هكذا ديك الرغوه تبقى من فوق ماشي تنتم تروح. فيكتوريا سيكريت على بالي بلي كامل البنات يحبوها ويحبوا ريحتها باسكو ريحتها فيها ريحه النقاوه اون بليس تقعد في لابو. دونك هاد لو برام تاع فيكتوريا سيكريت il y avait plusieurs goûts mais هذا c'était le préféré. نتمنى لو كان كون امي كوتي وتشموا هذيك الريحه الهايله اللي فيه. دوكا نجوزو لي بتيت شوز اللي ما كانوش يبانو في لا بواط. on va commencer non les palettes. donc هذه la palette Ruby Rose تاع لي هايلايتر فيها plusieurs genres. شوفوا على بالكم والله غير قلت ما نحلهمش مي حتى حاجه مخسره فيكم على جالكم نحلها ونحي الكارت ولا aucun souci. je partage tout avec vous. شوفوا كاين دريم كاين جالاكسي فوالا كاين جولدن كاين كلش. و يا aussi هاد لا باليت تاع لي غليتر روبي روز توجور ميم هذيك نقول ما نحلهاش ما نحلها على جالكم. شوفوا نوريلكم دو بري. الوغ هاد لي غليتر انا من شفتهم ça a été mon coup de foudre هبلت عليهم. شوفوا لي كولور اللي فيهم j'adore les trucs pailletés. شوفوا يهبلوا. ودوك على جالكم نوريلكم من في يديا جو في تيستي ونوريلكم في يديا كاسكو سا دون شحال لي سون بيغمونتي. شوفوا هكذا j'ai mis une petite quantité
نتمنى يكونوا يبالكم معايا باسكو لو كان تشوفوهم دو بري elles sont magnifiques les couleurs هذوك. Les vernis الفت زوج. Donc j'ai pris le rose. Non, pardon. Le rouge. Tapis UV. Qui m'a la banane, le meilleur vernis ou tapis UV. La couleur de ça, je sais pas. C'est un rouge sang ou un hamar à la rouge sang. بالكم كنت نفيلمي بيض ونوري لكم بيض دونك سيتي با فاسيل باش نحل ايتو سيتي ديفيسيل. وكاين هذا تيتانيوم 5 دي هذا اللي راني دايرته في يديا دوكا. شوفوا يجي مات بالكم بريون مي اون فوا ينشف يولي مات. ميم هذا شباب بزاف. Maintenant on passe au maquillage à le visage. Donc كاين هذا لو برايمر تاع لوريال كيما على بالكم صديق دار ضجه هذا لو برايمر. شوفوا بزاف لي يوتيوبرز يهضروا عليه بزاف تاع الناس يشريوه. il est très demandé donc قلت فازي حتى انا نمشي نشريه ونسيه. aussi هذا لو فون دو تان تاع لوريال توتال كوفر. دونك انا نستعمل توتال كوفر جوست في لي زوكازيون. و لونتي سيرام هذا وشي اللي داير حاله تاع مايبلين anti-âge. En même temps c'est un concealer donc deux en un. on بالله بالسكوتش. عجبتني هذاك اللي فيه من الفوق كيما ليبونج. وكاين هذه لا بودر كومباكت تاع فيت مي فيها 2 étages. voilà. au deuxième étage فيه miroir و ليبونج تاعها. donc هذه c'est la vraie. كلش اللي شريتو لوريجينال. سي بو صا قلت لكم لو غاف تاعي ندخل يقولوا لي اختار اللي تحب ونفد لوريجينال ما نحوش نفهم شحال ولا. هاد لو هايلايتر تاع مايبلين. هاد لو هايلايتر الي سوبليم. شوفوا جو سي با سكو يبان لكم هنا نورمالمون راه يبان لكم بايتي. حبيتو بزاف هذا. aussi les rouges à lèvres شريت هذا تاع توب فيس crayon. هذا rouge à lèvres crayon. هذه سي ما كولور بريفيري. لو كان تشوفوا لي rouge à lèvres اللي عندي تلقاو 50 ماشي 50 نقول بالك 60% تاع لي rouge à lèvres تلقاوهم كامل في هاد لا كولور هاد لو روز باسكو جام ترو لو روز. ما نحبش نستعمل هذوك لي كولور فونسي كي تكون عندي اوكازيون اللي نستعملهم. وهاد لو ريسيل تاع مايبلين ميم هذا بزاف يشري منه سونساسيونيل. يدير الفوليوم تري بيان. c'est le meilleur récil d'ailleurs. aussi عبالكم لا مارك توب فيس فت منها واحد 3 ولا 4 فايس هكذاك. j'ai pris même هاد لو gloss. bon la couleur ديالو clair على هذاك le rouge à lèvres crayon اللي فتو mais toujours le rose. alors هذا tenu 12 heures. هايل يجي مات. انا نحب تو سكي مات. trop de lignes تحب البريون ولا مات. دونك لي rouge à lèvres نحب المات و صوالح اخرين نحب البريون. contouring تاع توب فيس toujours. سكي باغي هاد لو contouring مليح بزاف. وانا جام بيان لي contouring اللي يجيو هكذا ستيك. ما نحبش بزاف يجيو ان بودر. وحد الان كنت جامي شريت من قبل جامي سيت ستيك دونك سي لا بروميير فوا اللي نشريه ان ستيك. وكاين توجور هاد ايلاينر تاع توب فيس. دونك هذا يجي في المارون ويجي شويه بايتي
دونك انا ما نستعملش جينيرالمون الايلاينر باسكو ما نعرفش نستعملو وما يخرجش عليا سورتو كي يكون نوار. مي هذاك شغل ماجي ماشي كيما الاخرين، ماجي بريون ماجي مارون، دوك قلت جاي بالك يخرج عليا هذا. وشريت ديرماكول اللي كنت هابله عليها، كنت حابه فريمون نسيها باسكو يقولوا بلي elle couvre très bien. دونك كنت نستعملها بالك في الفيونساي ديالي ولا هي تخسر لو فيزاج، دونك تستعمليها مرة في الزمان على لوكاسيون. وباش تعرف بلي لوريجينال لازم يكون فيها هذا باسكو ديرماكول فيها بلوزيور، كاين اللي ماشي لوريجينال وكيف تعرفي ديجا في لو بري كاين تاع 60 كاين تاع 80 كاين تاع 120 كاين تاع 160 jusqu'à 2000 دينار. شوفوا باش نوريلكم كيفاش عامل باش كي تروحوا تشريو لوريجينال فديبون تلقى واحد يقول لك هذه لوريجينال تحليها ما تسويش فيها هاد الورقه معناتها ماشي لوريجينال. شوفي كيفاش يجي تالمون يلي كوفر كو من حليتو توشيت شويه لهذيك لا بواط. شوفوا لا بواط هذاك البريون كيفاش نقول لكم شو ما بقاش يبان تالمون الكوفر بيان. دوك تشوفوا كي نحلها شوفوا. Et maintenant on passe là de la palette. شوفوا les couleurs اللي فيها هذه vous pouvez l'utiliser pour tous les jours, il y a aucun souci. Je parle à propos des femmes mariées parce qu'عبالنا بلي جون في ما رايحاش تماكيي ويدير فيها بوبيير وتخرج به كل يوم نو. فوالا تاع مايبلين سي لا فري. دونك فوالا من بعد هاوليك كي سقيتها ومازالها مربله شويه مي كومام. دونك هذه هي البنات، ان شاء الله تكون خفيفه عليكم، ان شاء الله تكون استفدتوا من هذا لا فيديو. لو كونساي اللي نمدوه لكم سي كو كونوا سامبل ماشي غير في اللبسه ولا في المكياج، ميم في الهضره ديالكم ايتو حطوا بالطبع وقعدوا بالطبع وحكيوا بالطبع فوالا ان شاء الله ربي يسخر لكم كامل. واللي مازال عقوبه ليها و نقول لكم صحه عيدكم très en retard. ان شاء الله تكون جالسة بيان. هذه هي. merci d'avoir regardé ma vidéo و merci pour votre fidélité اللي راكم تبعوا لا فيديو لا شين ديالي وتستناو لي فيديو ديالي. هذه هي. au revoir et bisous.